Ton avis sur la digitalisation des petits projets comme la supervision. خويا خالد راه عالم رقمي. شوف السي خالد، انا نعطيك انا الناس كنعرفهم اش دايرين. الناس تيديروا البيع والشراء، ياك تيديروا البيع والشراء، داروا مواقع الكترونيه. شوف الاخ اللي بغى اللي زعما كيسول على هذه القضيه ديال لا ديجيتاليزاسيون دي سيرفيس، او لا بغى هو يدير الاشهار الماركتينغ في الانترنت. المهم بصفه عامه، انت بغيتي دير مصبانه، بغيتي دير هذا الشيء، انا نقول لك كاينين ناس كنعرفهم، تنعرفهم صحابي، تنعرفهم. سد ليه دابا هو كيفاش مشى النهار الاول. دابا الناس اللي عاقوا، حيت بزاف المغاربه ما عايقينش، راه كاين بزاف ديال المغاربه ما عايقينش. المهم هذه رساله لهم، اللي عنده شي محل ولا شي حاجه، هذه رساله لهم. عنده محل، شحال هو خدام بهذاك المحل، كيبيع ويشري مع الناس اللي في الشارع، وشرى المحل في قنت مزيان، يعني كاين الترافيك في هذاك شتي. ودار سيت ويب وخدم عليه، يعني انفيستا شويه الفلوس في هذاك لو سيت ويب، يعني خدم السيو، خدم بزاف د الحوايج، فهمتي. وهاد الناس مشاو في هذا الشيء غير بحال هكا، غا واحد بدا تيشرح ليه وهذا اقتنعوا انفيستا وفيض الله وخدموا على هذه المساله. كاين واحد السيد كنعرفو تيقول لها هكا، تيقول لك شتي يتسد ليا المحل ما يتسدش ليا السيت ويب، هكا تيقول لها يتسد ليا المحل ما يتسدش ليا السيت ويب، حيت لو سيت ويب شي في ضفيغ اللي كيضرب ليه اكثر من محل. دابا انت سيدي عندك واحد المحل، عندك في شي منطقه زوينه، انت عندك محل في شي منطقه زوينه، متفقين؟ شحال غيكون تيجيك ديال الترافيك في النهار؟ شحال من واحد تيدخل عندك المحل في النهار؟ قول لي شحال من واحد كيدخل عندك المحل؟ قولوا سيدي انت كاع كاين شي شارع كبير في وسط المدينه، شحال غيكونوا تيدخلوا عندك؟ 100 600 واحد كاع، لا 600 ما توصلهاش، قولوا 100 200 واحد كيدخل عندك المحل، 100 200 واحد. ايوا اخويا راه غير 40 واحد. ايوا راه اخويا راه عرفتي فيسبوك، غير اشهار في فيسبوك شحال من واحد غادي يدخلك اشهار في فيسبوك، شحال من واحد غادي يشوف هذاك المحل. راه كتعامل مع 18 مليون مغربي يا الاستاذ، تتعامل مع 18 مليون مغربي، يعني هذاك المحل غادي يدخلوا ليه مثلا عندك واحد 1000 واحد في النهار، ولا 2000 واحد في النهار، ولا 5 على حسب البيدجي ديالك. صراحه يقدروا يدخلوا عندك حتى 100000 واحد في النهار. واش انت اخويا اللي عندك هذاك المحل 100000 واحد في النهار ما غاديش تخرج ما غاديش يشري من عندك شي واحد؟ ما غيشريش من عندك شي واحد 100000 واحد في النهار، او لا 50000 واحد في النهار، او لا 10000 واحد في النهار، او لا 1000 واحد في النهار؟ ما غيشري من عندك حتى واحد. غيشريو من عندك الناس، ضروري غيشري من عندك، ضروري غيشري من عندك شي واحد. ايوا راه هكا خصك تمشي بهاد احمد فايت تو ستارت جوست سيرفر. خويا احمد انت مشيتي يا خويا فين كشتي وشفتي الحلقه وشفتي داك الفريمورك، غادي تانستالي يا خويا الاديبي، انستالي الاديبي تولز. سمعتي يا خاي اللي عندك هذا المشكل ديال جوست سيرفر، انستالي اديبي تولز وغادي يخدم لك. هو راه اصلا تقدر ديرها غير بالاديبي، يعني تي با بوزوان باش انك تخدم بالجوست فريمورك. درتي لواحد السيت ويب، المهم شتي شي اجونس، المهم لي زاجونس تيكونوا فيهم نصابه. اتونسيون انا تنقول لك اش يعني عندك اجونس اللي هي خدامه مزيان، هذا رانكاو لك هذاك الستور ديالك. انت عندك محل تجاري، عندك ستور، درتي لي ستور، ترانكا لك في جوجل. درت انا باغ اكزومبل شي سيرفيس انت كديرو مثلا سي باج كتبيع نتايا، درت طنطن بري ماروك، تطلع ليا من دوك الاولين، كتمشي انت كتشوف مثلا ان هذا بلي تول، راه تقدر تعرف شحال من مغربي يقلب على ديك لاختيك اللي كتبيع انت. تيبان لك مثلا انت في الشهر مثلا راه عندنا واحد 10000 واحد تيقلب على ديك لارتيكل اللي كتبيعها، فهمتي؟ تهضر مع ديك لاجونس كومونيكاسيون ولا داك الناس اللي شادين لك لو سيت ويب وخدامين لك السيو، تقول لهم طلعوا لي والرانكين في المغرب راه ساهل، راه ماشي ترانكين في المغرب ساهل، السيو في المغرب ساهل. تيطلع لك هذيك لارتيكل كتولي انا كنجي كنقلب على بري طنطن بري ماروك، كيطلع لي السطور ديالك هو الاول. على ما فيهاش الصرف هذه. الناس اللي خدموا راه كاينين مغاربه خدامين بلي سطور، على الناس اللي خدموا هكا راه خدامين بخير وعلى خير. فهاد المساله مهمه. الناس اللي هما عندهم ديما فكره غيشري غير المحل وهذا راه
الوقت دابا راه مابقاش كتطلب منك يكون عندك المحل في وسط المدينه، وهذا تقدر دير المحل فيما درتي، ولكن الا كنتي خدام على الاونلاين مزيان راه دخل صريف.